السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو المتجهات والإزاحة، les vecteurs et les translations. عندنا الجزء الأول. نبداو الجزء الأول. غادي نبداو، عندنا قطعة AB، واحد segment AB كنعبرو عليها AB، نقدرو نسميوها BA، متفقين؟ هذه معروفة. ملي كنجيو نهضرو على متجهة، vecteur، vecteur اللي هي متجهة، بالعربية متجهة. مثلا عندك هنا، إلا هضرتي على AB راه ماشي هي BA في المتجهات. غادي نشوفو علاش. غادي نشوفو ال caractéristiques ديال le vecteur. دابا اول ميزه عند المتجهه هو la direction، يعني الاتجاه. la direction هو الاتجاه. الاتجاه ما كنقصدوش به مثلا اليمين يسار، الاتجاه الحامل ديال هاد القطعه، هذاك هو الاتجاه. يقدر يكون غادي من A ل B ولا من B ل A، المهم الحامل ديال هاد القطعه، هذا هو الاتجاه. بحال قلتي الطريق ديال ال chantier، هذاك هو الحامل مثلا ديال هاد القطعه. كاينه واحد الطريق فيها هاد القطعه، واحد المسار، المسار هو الاتجاه. لكن واش غادي نحو اليمين ولا اليسار؟ لا، الاتجاه تنقصدو به المسار او الحامل ديال القطعه، متفقين؟ بحال هنايا هاد القطعه AB، هذا ما عندهاش اتجاه. لاحظوا، غادي بحال هكا ودايره، هذه ما عندهاش اتجاه، الاتجاه هنا ما كاينش، متفقين؟ نشوفوا المنحى. دابا نهضروا على المنحى، le sens. الميزه الثانيه ديال un vecteur هي، قلنا شفنا الاتجاه، قلنا هو الحامل ديال القطعه. دابا نشوفوا المنحى. المنحى ساهل، الا مشيتي من A ل B غتكتب AB وسهم بحال هكا. الا مشينا من B ل A غنديرو BA بحال هكا، متفقين؟ ديما في المنحى كاين départ، ها هي A est l'origine de AB، الاساس départ هو هنا و l'extrémité هي هادي، الحد هو هذا، هو B. غادي نكتبو مثلا هنا دابا المتجهة، نكتبو AB. هاد ال départ هو A غاديين ل B، ولا كنا غنجيو من B ل A غنكتبو بحال هاد الشكل BA. هنا كنهضرو على المنحى، فرق بين الاتجاه والمنحى، la direction و le sens، من A حتى ل B. وثالث ميزة هو la norme ولا la distance، يعني المسافة اللي بين A و B. يعني عندنا، نعاود، ثلاثة المميزات. كاين الاتجاه، بحال قلتي واحد الطريق مثلا chantier، هو كيحمل ليا هاد المسار. ثاني حاجه المنحى، منين غاديين؟ واش غاديين من A ل B ولا من B ل A؟ الكتابه ديالو على حسب الاتجاه. الا كانت انطلقنا من A ل B كنديرو A هي الاولى و B هي النهايه، ولا كنا انطلقنا من B ل A كنديرو B و A هي الثانيه ونديرو السهم، متفقين؟ هنا نعتبرو انطلقنا من A ل B، يعني يكون السهم غادي بحال هكا، يعني من A حتى ل B. الاتجاه، المنحى هكا. مبغيتش نقول اتجاه، حيت الاتجاه حنا عندنا في الدارجه ماشي هو الاتجاه اللي كاين هنا في الرياضيات. و B النهايه كنسميوها l'extrémité de AB، يعني l'extrémité، يعني الحد ديال المتجه. في حالة هنا مثلا B جبناها ل A، مثلا النقطة B هي النقطة A، متفقين؟ هنا المتجهة شحال غادي تساوي؟ هنا المسافة ما تكونش، هنا المسافة تكون صفر، يعني B راه هي A الا كانت B فوق A، متفقين؟ هنايا عندي CA، cas particulier، حالة خاصة. شوفوا الحالة الخاصة. عندي A كتساوي B، alors نقدر نكتب متجهة AB كتساوي AA. نقدروا نقول لها AA حيت في النقطة AB، ولا نقولوا BB كتساوي متجهة منعدمة، هذه كتسمى صفر وفوقها سهم كتسمى متجهة. ما تساوش هنايا vecteur كنديرو سهم، vecteur سهم كيعني راه كنهضروا على متجهة. الا كتبنا مثلا هاد AB نسينا ما درناش ليها هاد السهم، راه كنعتبروها distance، كنعتبروها مسافة، كنعتبروها مسافة. اما الا زدنا مثلا AB درنا فوقها سهم، فهذه كتعني متجهة، vecteur كتعني vecteur متجهة. متفقين؟ راه هاد les détails هما اللي كيضيعوا لكم في الامتحانات. ملي كتجي تجاوب كتجي وكدير AB وكتنسى ما دير السهم. علاش؟ حيت في الدرس ما فهمتيش الدرس مزيان، ما خديتيش هاد les détails، هاد الشيء البسيط. كتحقروا الحاجة البسيطة وهي اللي كدير لكم مشكله، حتى هاد الشيء البسيط تيخليك ما كتفهمش. غادي نشوفوا دابا ملي يكونوا عندنا مثلا deux vecteurs، جوج ديال المتجهات. مثلا عندنا نعتبر واحد القطعة وعندي واحد القطعة هنا، هذه مثلا القطعة فيها 4 سنتيم وهذه فيها 4 سنتيم. مثلا قطعة A B، هذه C D. انتبهوا معايا، عندي ممكن نقول AB، هاد القطعتين راه متساويين متقايسين من ناحية la distance. إلا حولناهم المتجهات، مثلا عندي AB، عندي CD، هادو واش ممكن نقولوا على هاد جوج ديال المتجهات باللي راه متساويين؟ لا. علاش؟ حيت ما عنديش هنا نفس الاتجاه. لاحظوا ما عندهمش نفس الحامل، خاصهم يكونوا متوازيين، خاص يكون هاد CD متوازي مع AB الا بغينا نقولوا باللي متقايسين، sont égaux. الا بغينا نقولوا متساويين ولا متقايسين، خاصهم يكونوا عندهم نفس القياس، هما راه عندهم نفس القياس، ويكونوا عندهم نفس الاتجاه. نفس الاتجاه يعني يكونوا متوازيين، يكونوا متوازيين، متوازيين يعني en parallèle، يكونوا en parallèle. عاد نشوفوا le sens واش نفس المنحى. الشرط الاول هو يكون عندهم la même direction، الشرط الثاني يكون عندهم le même sens، pardon، هنا une direction ماشي un direction، une direction، يكون عندهم le même sens. عاد نشوفوا la distance. هنا ما تحققش لينا الشرط ديال ما متوازيينش، يعني هنا ما نقولوش AB، متجهة AB كتساوي CD، لا، حيت ما عندهمش نفس الاتجاه. المهم نزيدو نشرحو هادشي هنايا في الثاني vecteurs égaux. امتى كيكون عندنا deux vecteurs égaux؟ عندي هنا، تابعوا معايا، عندي هنايا CD وعندي المتجهة AB. غادي نقيسو la distance، عندي هنايا 4، عندي هنا 4، la même distance، عندي 4 سنتيمتر، عندي هنا 4 سنتيمتر. Alors اول حاجة la direction. La direction هنا عندي AB متوازية مع CD، alors la même direction. متفقين؟ المتجهات بجوج كاين التوازي بيناتهم، يعني même direction، عندهم نفس الاتجاه، نفس الحامل. دابا مثلا تخيلوا هادو مرسومين، يعني نفس الحامل، يعني نفس الحامل، متوازيين. اللي كيحقق لينا الشرط ديال la direction راه قلنا قبيلة هي يكونوا متوازيين. ملي تلقى التوازي بين جوج المتجهات في التمرين، عندك هاد الشرط تحقق. الشرط الثاني le même sens، عندهم نفس المنحى. المنحى، لاحظوا ال départ ديال C في اتجاه D، يعني CD، CD. متفقين؟ وهنا ال départ ديال A في اتجاه B، يعني AB. لاحظوا عندهم نفس. المنحى، غاديين في نفس المنحى، ماشي واحد غادي هكا وواحد غادي هابط، واحد طالع وواحد هابط. اذا كان واحد طالع وواحد هابط ماشي vecteurs égaux، ماشي متجهتين متقايستين أو متساويتين. متفقين؟ هنا ممكن نقولوا تحققوا لينا ثلاثة الشروط. هاد الاخرى même distance، عندهم نفس المسافة. عاد كنقولوا المتجهة AB كتساوي CD، عاد هاد المتجهة AB كتساوي CD. نعاود، الا بغينا نقول جوج متجهات، جوج ديال المتجهات متقايسين ولا متساويين، اول شرط يكون عندنا نفس الاتجاه، ثاني شرط نفس المنحى، ثم نفس المسافة. متفقين؟ غادي ندوزو غادي نشوفو واحد la propriété، هادشي شنو كيعطينا. ملي كيكون عندي AB المتجهة AB غادي في هاد الاتجاه كتساوي هي متجهة CD. بطبيعة الحال هنا كاين تساوي، هادو بجوج فيهم 4 سنتيمتر، يعني كاين المسافة، كاين الاتجاه هنا متوفر، الاتجاه متوازيين. كاين الشرط الثاني اللي هو المنحى، هما بجوجهم غادي الفوق. الشرط الثالث المسافة، إذن AB متجهة AB كتساوي CD. Alors هادشي شنو كيترتب عليه ملي كيكون عندي جوج المتجهات يعني متقايسين، كيترتب عليهم كيعطونا متوازي أضلاع. متفقين؟ دابا هادو الا ربطنا بين الرؤوس ديالهم يعطونا parallélogramme. متفقين؟ يعطونا parallélogramme. مادام هادو متوازيين ومتقايسين فإلا ربطنا الرؤوس ديالهم يعطونا بطبيعة الحال parallélogramme. هاي signifie que ABCD est un parallélogramme. Exemple، إلا كان عندنا مثلا عطوك في المعطيات في تمرين AB كتساوي EF، فغتقول باللي ABEF est un بلا يعني ما تشوف الشكل parallélogramme مباشرة. نتمنى تكونوا فهمتوا الجزء الأول من الدرس ديال les vecteurs et translations. منتصف قطعة، نشوفوا milieu d'un segment، وغادي نخدموا ب les vecteurs. Milieu d'un segment، milieu d'un segment. متفقين؟ عندنا هنايا غادي نرسمو واحد le segment، هنا واحد القطعة، عندنا القطعة اللي هي AB، نعطيوها اسم AB. غادي نديرو المنتصف ديال هاد القطعة بواسطة البركار. عارفين كيفاش كنديرو، بحال كترسم داك la médiatrice ديال segment، وسيط ديال القطعة. غنفوتو غير المنتصف ونديرو واحد قوس، نجيو للجهة الأخرى نبقاو هنا، نديرو عاوتاني قوس في الجهة الأخرى، ثم نجيو هنايا نديرو واحد قوس، ثم نجيو هنا نديرو قوس. حسن ما نستعمل المسطرة، هنا كيجيني ساهل. غيكون ال milieu ديال هاد le segment، المنتصف ديال هاد القطعة يكون هنايا، غادي نسميوه I. متفقين؟ هاد المسافة كتساوي هاد المسافة، حيت I هي المنتصف ديال le segment AB. تابع معايا. بغينا تحقق ليا هنايا هاد AI، بغينا نقولو AI كتساوي IB. قلنا اول حاجه، قلنا في الشروط خاص تكون عندي نفس الشرط الاول، خاص يكون عندي، نكتبو بلون مغاير، الشروط باش نقول ان AI كتساوي IP، AI كتساوي IP. الشرط الاول قلنا هو نفس الاتجاه، يكونوا بجوجهم عندهم نفس الاتجاه، يكون عندهم نفس المنحى، نفس المنحى يعني من A حتى ل I ومن I حتى ل B نفس المنحى، هو المنحى يعني غاديين بحال هكا بجوج. وتاليا نفس المسافة، نفس المسافة يعني تكون المسافة AI كتساوي المسافة IP، يعني من A حتى ل I كيساوي من I حتى ل B. هنا الشروط، الشرط الأول نفس الاتجاه، هنا لاحظ AI راه متطابقة مع IP، يعني عندي نفس الاتجاه، كاينين على نفس الحامل، نفس الحامل يعني نفس الاتجاه، نفس المنحى، هما A I ومن I حتى ل B، يعني غاديين في نفس الاتجاه، ماشي قلنا IA وقلنا IP، واحد غادي هكا واحد غادي هكا، غاديين في نفس الاتجاه. ثم نفس المسافة، مادام AI IP و I هي ال milieu ديال AB، النصف المنتصف ديال القطعة AB، كنقولوا باللي عندهم نفس المسافة. قلت عندنا جوج نقاط A et B، deux points distincts، يعني deux points distincts مختلفين، ما يكونوش في نفس، ماشي مثلا A ملاصقة مع B، distincts A هنا و B هنا. عندنا si I milieu، si I milieu منتصف de AB، إذا كانت منتصف AB alors كنقولو AI هي AI كيساوي I متجهة le vecteur IP، وهادشي اللي درنا هنا، متفقين؟ وحتى في هاد الحالة الا ما عطاوكمش I milieu de AB، ما قالوش لكم راه بلي I هي منتصف AB، الا عطاوكم مثلا جاو قالوا لكم AI كتساوي IP، كتستنتج بلي I milieu ديال قطعة AB. اذا كانت بهاد الطريقة عطاكم هاد في المعطيات قال لكم AI كتساوي IP، راه كتعني بلي I منتصف ديال le segment AB. Attention، واحد هنا مثلا كتبوا لك مثلا AN هنا كتساوي ND، لاحظ معايا هاد المسافة هادي راه ماشي بالضرورة تكون N منتصف ديال القطعة، راه يقدر مثلا عندك هنا AN تكون هذه هي N، ياك؟ مثلا هاد المسافة AN كتساوي المسافة AN كتساوي المسافة NP، هي هادي AN كتساوي N. هادي راه ماشي دابا N هنا راه ماشي منتصف، هنا كتنتمي للوسط، ولكن راه ماشي المنتصف ديال AB. المنتصف خاصو يكون كينتمي، خاصو كينتمي ليا لهاد القطعة، هادي ما كتنتميش. Alors الله يرضي عليكم ما تلفوش في المعطيات. مثلا لا عطاوك في المتجهة، عطاوك AN متجهة كتساوي ND متجهة، متفق معاك، هذيك غادي تكون milieu، هذيك N دابا غتكون milieu. ولكن الا كانت متجهة، الا ما كانتش متجهة attention، راه ماشي بالضرورة تكون منتصف، راه ممكن تكون كتنتمي للوسط، تكون هنا تكون هنا، متفقين؟ حيت الا كانت متجهة AN كتساوي متجهة ND، بالضرورة كتكون كتنتمي للقطعه هذه AB اللي كنهضروا عليها. غادي نمشيو دابا نشوفو ال somme de deux vecteurs، نشوفو المجموع، جمع ديال جوج ديال المتجهات، somme de deux vecteurs. جمع متجهتين، جمع متجهتين. عندي مثلا هنايا عندي واحد المتجهة. مثلا مشيت من هنا، مشيت من الرباط لكازا، غنسمي هاد المتجهة U، ومشيت عاوتاني من كازا لجديدة، نسمي هاد المتجهة V. هادي متجهة ديال من الرباط لكازا، وهادي من كازا لجديدة. متفقين؟ هادي شنو كتشكل؟ كتشكل لي واحد المتجهة هنا U. الا جمعنا زائد V شنو كتساوي ليا؟ كتساوي واحد المتجهة بحال الا مشينا دابا دزنا هنا من الرباط لكازا، عاد مشينا لجديدة، نقدر نمشي من الرباط لجديدة نيشان. Alors هي المتجهة الثالثة اللي هي W. Alors اش كنقول؟ كنقول U هاد المتجهة زائد هاد المتجهة V، ما نساوش اسهم الفوق، كتساوي المتجهة W. متفقين؟ هنايا نقدروا نسميو، هنايا قلنا départ Rabat R، نمشيو لكازا C، نمشيو لجديدة. متفقين؟ هنا نقدروا نكملوا هاد الرباعي. متفقين؟ ناخذ بيكار ونكملوا هذا الرباعي. عندنا هنايا هذا، غناخذ هنا القياس ديال هاد المتجهة ونجيو هنا نحصلو على واحد الرباعي، ونجيو هنا ناخدو القياس ديال هاد المتجهة وغادي نربطو هنايا بين، غنحصلو على parallélogramme متوازي الأضلاع، نحصلو هنا على واحد المتوازي الأضلاع. نقدروا لاحظوا هنايا عندنا في متوازي الأضلاع كنقولوا كل ضلعين متقابلين متقايسان. هنايا ال vecteur هنايا U، هنايا ال vecteur U مع هاد ال vecteur اللي هنا في الاتجاه الاخر ناخدو V، هاد ال vecteur V غتكون كتقايس لينا هاد ال vecteur اللي في هاد الاتجاه، غادي نقدروا نسميوها حتى هي V حيت مقابله مع هاد ال vecteur، يكونوا متقايسين. Alors شنو غادي نقولوا هنايا؟ شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا باللي هاد ال vecteur U زائد V كيساوي W، وهاد W شنو هو؟ هو القطر، هو القطر ديال، نزيدو نسميو هاد النقطة D مثلا، هو القطر ديال ال parallélogramme RCGD، هو القطر هذا W كتمثل لينا القطر. Alors شنو غادي نقولو هنا؟ غنقولو بلي RC زائد RD، RC زائد RD اشنو غادي تساوي ليا؟ غتساوي ليا القطر RG. نقولو RC زائد RD، ما تنساوش الاسهم، كيساوي ليا هنايا القطر، حيت هادي اللي جمعنا U مع V قلنا كتساوي W. متفقين؟ وهاد V راه هي مقابله، قلنا في متوازي الاضلاع كل ضلعين متقابلين ومتقايسين، اذا V نقدروا ناخذوها هي هذه. Alors RC plus RD كتساوي لنا هاد المتجهه اللي هي ال diagonale، هي القطر، تساوي RG. Alors كنستنتجو باللي عندنا RC، هاد المتجه RC متجه RD الى جمعناهم كيساويو لينا ال diagonale، كيساوي لنا ال diagonale القطر RG. وهاد النقاط بربعة، هاد النقاط بربعة، ملي كتكون عندنا هاد المعادلة بحال هكا R المتجه RC زائد RD كتساوي RG، كنستنتجو شنو كتعني؟ Signifie que C signifie que R C G R C G D est un parallélogramme. توازي الأضلاع parallélogramme. كنستنتجو باللي الشكل parallélogramme. اذا وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتمنى تكونوا فهمتوا la partie 2. باقي la partie 3، غادي تشوفوا كيفاش كنشئوا هادشي ونشوفوا امثله، وعاد غادي نطبقوا. هادو فقط مبادئ. المرة الجاية عاد غادي نطبقوا هادشي اللي شفنا كامل في اشكال كاملة ان شاء الله، ونزيدو نفهموا. نتلاقاو في الجزء الثالث، ضروري ومهم باش نستغلوا هادشي كامل اللي تعلمنا. الى اللقاء.